للشعب التونسي الكل، نداء للشعب التونسي على هالاعلام المتعفن، الاعلام نتاع بن علي اللي حتى صحافي من اللي بدات الثورة لليوم لو قاع اقالته. الوجوه هي بيدها اللي كانت تعيط استقبل السيد الرئيس، استقبلت السيدة ليلى، هما بيدهم الوجوه قاعدين لنا. عندنا اكثر من 1000 صحافي بطال، واحنا مازلنا مخلين زبانية عبد الوهاب عبد الله، المرتزقة نتاع بالحسن الطرابلسي في موزايك FM، المرتزقة نتاع سيرين بن علي في شمس FM، رغم اللي هما كلهم ملك الدولة. يا خويا الناس فدت، الناس فدت، كان فيكم استاذ جامعي، الناس فدت مع المناظر، الناس فدت مع المناظر يا ولدي. وراوي النصيحة اليوم نسمع في نور الدين بن تيشه، هو اللي جابني، راهو كنت ماشي الخدمة هو اللي جابني. نور الدين بن تيشه الشقول في الواحد نتاعو في ال communiqué شو يعمل؟ قال لك نبارك اعتصام، اغزر نبارك اعتصام قوات الامن في الثكنات نتاعها، يعني نبارك انسحاب الامن واغزر، وهما نبارك لهم وساندتهم للرجل الشريف منصف العجيمي، رجل شريف. انتم اغلبكم صغار، هذا منصف العجيمي والله الرفيق بن علي عام 84. شكون قتل في تالا؟ شكون قتل في قفصه؟ في اكبر مجرم تاع بن علي، يد بن علي الضاربة، وقتها مشى للقضاء في الكيف، مشى لهم ب 12 كربه، بربي القاضي ايش تحبوا يعمل له؟ عائلة الشهداء، بربي عائلة الشهداء، شو تحبوا يعمل له؟ بربي استنى، ايش تحبوا يعمل له؟ القاضي مسيكن، بمعنى اخر كانت تفرض علي ايقاف، غدا نهبطك مبركك. الراجل من تحت 12 كربه قوة طلائع هبطت معاه، هاك المجرم. يا ودي والله ما مشكلتي منصف العجيمي، يا ولدي مشكلتكم الاعلام المتعفن، الاعلام المتعفن اللي راهو malheureusement فما شريحة مجتمع مازالت تسمع فيهم. ردوا بالكم، راهم مرتزقة بن علي كلهم. ونجيب الحمروني بربي اسمعوا تصريحها، نجيب الحمروني تجي في فرانس 24 قالت لها الصحفية، قالت لها راهو احنا الصحفيين في فرنسا الرؤساء وسائل الاعلام الدولية تاع الدولة يعينهم رئيس الدولة. قالت لها ليه؟ احنا الديمقراطية اللي نحبوا نعملوها في تونس مختلفة عن اللي في فرنسا. Nous sommes royalistes plus que le roi. هاك المرتزقة، هاك المسخ هذا، هاك المرتزقين هذوكما يا ولدي، راهم باندا، راهم باندا باندا وما عندهم. تعرفوش في التاب، في التاب معلومات اكثر من 800 واحد يخلص وما يمشي لهاش. كيفاش تحبهم ما يصيحوش؟ ريتهم اللي في كل اعتصامات جماعة تاع تقني disponible، احنا لازم نخرجوا من الخدمة. علاش؟ يخلصوا من فلوس الشعب ويجيو ما يخدموش ويحوسوا في الاعتصامات من الصباح للعشيه. اما انا نخدم ونجي، هاكا ال 12 جيت، ال 12 ونص جيت. مش تبع نهضة انت؟ ما عنديش نهضة، اللي يجيب لي نهضة يحكي معايا. هاو جيب لي الكارت نتاع نهضة يجي يحكي معايا. الواه يا ولدي يا زينة من كلمة النهضة، يا ولدي يا زينة من النهضة، اللي يسبهم، اللي يسب جماعة بن علي ولا نهضة، اللي يسب جماعة طرابلسي ولا نهضة، اللي يسب الموزايكي ولا نهضة. يا ولدي on s'en fout من النهضة، راهو ثورتكم en question، ثورتكم مهددة بالاعلام المتعفن. يا ولدي جريدة المغرب 2 مليارات منين جبتهم؟ دي كان دوروا ما في جيبوش، منين جبت 2 مليارات capital نتاع جريدة المغرب؟ منين جبتهم فلوس؟ جريدة الحوار التونسي ال capital نتاعها plus que 10 مليار، منين جبتوا الفلوس؟ يقول لك انا وسيلة اعلام خاصة، حر. اعطيني، حر، هو حر. اعطيني منين جبت فلوسك؟ حاجة أخرى. يا ولدي فما مؤامرات كبيرة، مؤامرات كبيرة على هالبلاد، لازمكم تفهم. ويا ولدي ياسكم يا بربي اسمع، يا الولاد نتذكروا 16، نتذكروا 15، نتذكروا 17 جانفي. بربي فما نهضة، فما شعب يد واحدة. شكون فرقنا؟ الإعلام المتعفن دخل فينا فتنة، هاو هذا قومي، هاو هذا ما نعرفش شنو. والله التوانسة لا يتفرقوا، متفرقهم الا المرتزقة، راهو يد واحدة الكلنا، راهو عبد، راهو ما تلوموهمش. انا راهو من ال extrême nord وندافع على جماعة سيدي بوزيد، جماعة قفصة. اما مسكنات يدخلوا لهم ناس مرتزقة في وسطهم، وتجيك ناس مسكنات ما تعرفش ويسيروهم كما يحبوا. راهم ناس وراه، راهو هذوما مع هذوكما يسيروا في شبكة كاملة ومولة بالفلوس وبكل شيء باش تدمر البلاد. عصابة بن علي مازالت في وسطكم. مادام انا نرى كل زوج صحفيات اللي من عهد بن علي هما ولوجوهم بيدهم، مادام نقول ما تغير شيء وعلى الدنيا.